السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. إخواني وأحبابي في الله، هنبدأ من النهاردة إن شاء الله عز وجل نتكلم عن الديانة البهائية. إحنا اتكلمنا في الحلقات السابقة عن الديانة البابية، بينا إيه هي الديانة البابية وكيف نشأت الديانة البابية ومن هو مؤسس الديانة البابية. طبعا الحديث عن الديانة البابية كان في غاية الأهمية كتمهيد للحديث عن الديانة البهائية، لأن الديانة البهائية ما هي إلا فرع من الديانة البابية، يعني تفرعت عن الديانة البابية. الديانة البابية أسسها رجل اسمه علي محمد رضا الشيرازي. علي محمد رضا الشيرازي بدأ يجهر بدعوته في سنة 1844 ميلاديا، الموافق سنة 1260 هجريا. استمرت دعوته لمدة 6 سنوات فقط، وبعدها حكم عليه بالإعدام رميا بالرصاص، وتم تنفيذ الحكم عليه في سنة 1850 ميلاديا، الموافق 1266 هجريا. علي محمد رضا الشيرازي دعوته تدرجت. في الأول كان بيقول إن هو الباب، بمعنى أنه المبشر بقرب ظهور المهدي. بعد شوية بدأ يرقي نفسه وقال إن هو الباب نعم، ولكن ليس للمهدي. الموضوع بقى أكبر بكتير من موضوع المهدي، وقال إن العالم الآن هيدخل في دور جديد على اعتبار إن العالم بيمر بأدوار، كل دور بيكون هناك حالة من الظهور الإلهي. الظهور الإلهي يعني إيه؟ يعني ربنا تبارك وتعالى الله جل جلاله بيتصور للبشر أو بيتمثل للبشر في صورة إنسان، ويبدأ إن هو يشرع الشرائع ويعلم الناس ويجيب على أسئلة الناس إلى آخره. المهم إن هو بدأ يقنع الناس إن هو ليس مجرد الباب للمهدي اللي هو سيظهر، لا، ده هو بيتكلم عن إن في ظهور إلهي على وشك الحصول، وإن هو الباب اللي من خلاله سيظهر هذا الظهور الإلهي. هنتكلم كمان شوية عن الظهورات ديت بشيء من التفصيل. المهم علي محمد رضا الشيرازي اللي هو لقب بالباب ادعى ان في كتاب اوحي اليه به اسمه البيان، وان البيان دوت ناسخ للقرآن الكريم، وان هو ناسخ لنبوة محمد عليه الصلاة والسلام، وان دينه اللي هو الديانة البابية ناسخة للإسلام ولجميع الديانات والشرائع التي من قبله. وده معناه ان هو نبي ورسول، مش بس نبي ورسول، ده هو اعظم الانبياء والرسل. وطبعا في اخر حياته وصل الى النتيجة الحتمية، وهي انه ادعى لنفسه الالوهية، وان هو نفسه احد الظهورات الالهية. يبقى هو بدأ بان هو الباب الى المهدي، وانتهى به الموضوع ان هو الله. هذه الحالة تكررت كثيرا جدا تقريبا في كل الديانات الباطنية، بتبدأ بشخص يدعي ان هو المهدي او ان هو سفير عن المهدي او اي حاجة من دي، ثم ينتهي به الموضوع ان هو يدعي الالوهية. اتكلمنا قبل كده عن الديانة العلوية النصيرية، وقلنا ان محمد ابن نصير البكري بدأ برضو الموضوع كده، قال انا الباب، بس الباب عنده كان ليه معنى مختلف عن الباب بتاع الديانة البابية، وانتهى به الموضوع ان هو قال انا الله. المهم الديانة البابية مؤسسها اللي هو علي محمد رضا الشيرازي تم قتله رميا بالرصاص في سنة 1850، وقبل ان يموت اوصى بالخلافة من بعده لرجل اسمه يحيى صبح الازل، على اعتبار ان هو يبقى الخليفة من بعده. يحيى صبح الازل ده كان ليه اخ اكبر منه، وكان اخ غير شقيق، كان اسمه حسين علي نوري. حسين علي نوري دوت بدأ ان هو يزاحم اخوه على قيادة الديانة البابية، وبدأ يدعي لنفسه ان هو المقصود بمن يظهره الله، اللي هو الشخص اللي هيظهر في الظهور الإلهي، يعني ربنا هيتمثل في صورته. كمان يحيى صبح الأزل ادعى لنفسه ان هو كمان من يظهره الله، ومن هنا بدأ
بدأ يحصل اختلاف كبير جدا بين الأخوين يحيى صبحي الأزل وحسين علي نوري. وصل الموضوع إن هم حاولوا يقتلوا بعض كذا مرة، لدرجة إن الدولة العثمانية تدخلت واضطرت إن هي تنفي يحيى صبحي الأزل وأتباعه إلى جزيرة قبرص، وينفوا حسين علي نوري وأتباعه إلى مدينة عكا في فلسطين، حتى يعني يوقفوا هذه التطاحنات وهذه الخلافات الرهيبة التي جرت بينهما. أصبح من هذا الوقت هناك ديانة اسمها الديانة الأزلية، اللي هم أتباعها بيعتقدوا في يحيى صبحي الأزل إن هو نوع من أنواع الظهور الإلهي. وهناك ديانة أخرى اسمها الديانة البهائية. البهائية دي نسبة إلى حسين علي نوري، لأن هو لقب نفسه ببهاء الله، لأن لقب بهاء الله دوت كان بيستعمله علي الشيرازي في وصف من يظهره الله، فهو أخذ لنفسه هذا اللقب واشتهر به، فبقى لقبه بهاء الله. فمن أجل ذلك اللي انتسبوا إلى ديانته أصبح اسمهم إيه؟ البهائيون. من هنا بدأت الديانتين الجداد دول يظهروا إلى العالم. بقى عندنا كده 3 ديانات: الديانة البابية اللي هم أتباعها لم يؤمنوا لا بحسين علي نوري ولا بيحيى صبحي الأزل، والديانة الأزلية والديانة البهائية. الديانة البهائية هي اللي تهمنا لأن لها أتباع كثيرون، وطبعا علشان نقدر نفهم كويس الديانة البهائية لابد أن حضرتك تشاهد الكلام اللي احنا قلناه عن الديانة البابية، وأكيد ستجد الروابط في صندوق الوصف وفي أول تعليق. ولكن قبل ما نبدأ نتكلم عن عقائد الديانة البهائية لابد أن احنا نعرج ولو باختصار شديد على حياة مؤسس هذه الديانة اللي هو حسين علي نوري. حسين علي نوري اتولد في يوم 12 نوفمبر سنة 1817 ميلاديا، ومات في يوم 29 مايو سنة 1892 ميلاديا، يعني عاش حوالي 75 سنة. حسين علي نوري اتولد في مدينة طهران عاصمة إيران في منطقة يقال لها بوابة شمران. اتولد في أسرة ثرية من أغنياء وأثرياء مدينة طهران. أبوه كان وزير المالية في الدولة القاجارية اللي هي كانت بتحكم إيران في هذا الوقت، وكان ليه أخ أكبر منه كان بيشتغل كاتب في السفارة الروسية، وزوج أخته كان بيشتغل سكرتير في السفارة الروسية. طبعا هو عاش عيشة الأثرياء في صغره، لم يذهب إلى المدرسة ولكن تلقى بعض التعليم الخاص في المنزل، تعلم القراءة والكتابة والعلوم الأساسية والفروسية وأشياء من هذا القبيل. المهم لما وصل سنه 27 سنة كان بدأ علي محمد رضا الشيرازي يدعي البابوية، إن هو الباب لظهور المهدي. وكان أول من آمن بعلي الشيرازي واحد اسمه حسين بشروئي. حسين بشروئي ده بيسموه في البابية المؤمن الأول، هو أول من آمن بعلي الشيرازي، وكان أحد المنتسبين إلى المدرسة الشيخية، واتكلمنا في حلقة البابية عن المدرسة الشيخية. حسين بشروئي بدأ إن هو يدعو الناس إلى الديانة البابية، إلى متابعة علي الشيرازي والإيمان بأنه الباب للمهدي. فكان من أول من دعاهم إلى هذا الأمر حسين علي نوري وأخوه يحيى صبحي الأزل، فكان من أول من آمن بعلي الشيرازي. وكان حسين علي نوري ويحيى صبحي الأزل متحمسين جدا جدا وداعمين للغاية، لدرجة أن يحيى صبحي الأزل صار هو الخليفة، أوصى علي الشيرازي بأنه يصبح الخليفة من بعده. هناك اجتماع مهم جدا حصل في سنة 1848 اسمه اجتماع بيتشت، واتكلمنا عنه في حلقة البابية، وهو ده الاجتماع الذي أعلنوا فيه انفصالهم تماما عن دين الإسلام. قبل كده كانوا بيقولوا إن علي الشيرازي هو الباب للمهدي وإن هو جاء بحركة إصلاحية والكلام دوت. الآن صاروا بيعلنوا بشكل واضح تماما أنهم جاءوا بدين جديد. علي الشيرازي جاء بدين جديد ناسخ للقرآن وناسخ للإسلام وناسخ لنبوة محمد عليه الصلاة والسلام، وبدأوا يعلنوا ده. وكان من الناس اللي اتكلموا في هذا الاجتماع وكان متحمس جدا علي حسين نوري، وطبعا أخوه يحيى صبحي الأزل، وفاطمة التي تلقب بالطاهرة
القاهرة، وقلنا قصتها في حلقة البابية. في سنة 1850 لما تم قتل علي الشيرازي، بعديها بسنتين حصلت محاولة اغتيال فاشلة لشاه إيران، فاتهم فيها عدد كبير من الناس. كان من ضمن الناس اللي تم اتهامهم بمحاولة اغتيال الشاه حسين علي نوري ويحيى صبح الأزل. حسين علي نوري لما عرف ان الشرطة بتبحث عنه جري يحتمي بالسفارة الروسية. السفير الروسي رفض يسلمه إلى الشرطة الإيرانية، ولكن الدولة الإيرانية تدخلت وطلبت أن السفارة الروسية تسلمهم حسين علي نوري باعتبار أنه هو متهم بمحاولة اغتيال الشاه. وفعلا السفير الروسي قام بتسليم حسين علي نوري، وأخذته الشرطة الإيرانية وقاموا بوضعه في سجن يسمى سياه جال، ومعناه النقطة السوداء. هو السجن في السجن ده فترة مش طويلة، حوالي 4 شهور أو 4 شهور ونصف، وكان موضوع فيه زنزانة تحت الأرض كانت في الأصل خزان لمياه الحمامات. المهم فضل في الزنزانة ديت مقيد في الأغلال لمدة 4 شهور ونصف. هو بيدعي إن في خلال الفترة ديت نزل عليه الوحي، بدأ بقى الوحي ينزل عليه باعتبار إن هو المقصود بمن يظهره الله، اللي هو أصلا بعث علي الشيرازي من أجل التبشير بقدومه. طبعا من الحاجات المهمة اللي ما تفوتناش إن هو لما نزل عليه الوحي في سياه جال، اللي نزل عليه بالوحي مين؟ اللي كان بينزل بالوحي على الأنبياء والرسل هو سيدنا جبريل عليه السلام. لا، ده اللي نزل بالوحي على حسين علي نوري مين بقى؟ امرأة من الحور العين. شوف هنا شوقي أفندي اللي هو الخليفة الثاني من خلفاء البهائيين بيصور لنا اللحظة ديت في كتاب القرن البديع. بيقول إيه؟ قال: وفي صورة الهيكل يصف تلك اللحظات الهائلة التي أعلنت له فيها الحورية الرامزة للروح الأعظم رسالته لعالم الإنشاء. فيقول يعني بهاء الله: فلما رأيت نفسي على قطب البلاء سمعت الصوت الأبدع الأحلى من فوق رأسي، فلما توجهت شاهدت حورية ذكر اسم ربي معلقة في الهواء أمام الرأس، ورأيت أنها مستبشرة في نفسها كأن طراز الرضوان يظهر من وجهها ونضرة الرحمن من خدها، وكانت تنطق بين السماوات والأرض بنداء تنجذب فيه الأفئدة والعقول، وتبشر كل الجوارح من ظاهري وباطني ببشارة استبشرت بها نفسي وعباد مكرمون، وأشارت بأصبعها إلى رأسي وخاطبت من في السماوات والأرض: تالله هذا لمحبوب العالمين ولكن أنتم لا تفقهون، هذا جمال الله بينكم وسلطانه فيكم إن كنتم تعرفون، وهذا سر الله وكنزه وأمر الله وعزه لمن في ملكوت الأمر والخلق إن كنتم تعقلون. يبقى ده معناه إن اللي نزل بالوحي عليه مين؟ هذه الحورية. دي كانت أول لحظة بقى يحصل فيها اتصال بينه وبين الملأ الأعلى. بعد 4 شهور ونص دول تم إخلاء سبيله، ولكن قاموا بنفيه إلى مدينة بغداد. الكلام ده كان في أوائل سنة 1853. وصل إلى مدينة بغداد، عاش فيها لمدة 10 سنوات كاملة، في منهم 2 بيسموهم 2 العزلة، اللي هو اعتزل فيها الناس وذهب إلى مدينة السليمانية وبدأ يتدروش ويلبس ملابس الدراويش والكلام دوت لمدة 2، وبعدين رجع إلى مدينة بغداد وبدأ يجتمع بالبابيين اللي هم تم نفيهم إلى مدينة بغداد، وبدأ بشكل أو بآخر يوحي إليهم أو يدعوهم إلى الإيمان به على أنه هو المقصود بمن يظهره الله، وهو الذي جاء علي الشيرازي أو بعث علي الشيرازي من أجل أن يبشر الناس بقرب قدومه. استمر الموضوع على هذا الوضع لمدة 10 سنين. طبعا هو في ال10 سنين دول كان عمال يألف بقى الكتب اللي هو بعد كده قال إن هي وحي من عند الله، ومنها أهم كتاب عنده اللي هو الكتاب الأقدس اللي هو بيعتبروه مصحف البهائيين. المهم في سنة 1863 اجتمع مع مجموعة كبيرة من البابيين في حديقة تسمى حديقة نجيب باشا في ضواحي العراق، أو بيسموها الحديقة النجيبية. بعد كده البهائيون سموها حديقة
الرضوان. المهم اجتمع بمجموعة كبيرة من البابيين في هذه الحديقة، وبدأ يعلن ليهم بقى لأول مرة بشكل علني وبشكل جماعي إن هو المقصود بمن يظهره الله. آمن به عدد كبير من هؤلاء الناس، وبدأ من هذه اللحظة يبلغ الناس بالوحي الذي ينزل عليه. بعد الكلام ده بفترة قصيرة، بالتحديد في 21 إبريل سنة 1863 أصدرت الدولة العثمانية أمر بنفي حسين علي نوري وأخوه يحيى صبحي الأزل إلى إسطنبول ومجموعة من أتباعهم. المهم بعدها ب3 شهور ونص قاموا بنفيه إلى مدينة أدرنا في الجانب الأوروبي من دولة تركيا هو وأخوه. خلال بقائه في مدينة أدرنا اللي هو استمر لمدة 5 سنوات، بدأ في الفترة ديت بقى يكتب مجموعة من الرسائل إلى الملوك. كتب رسالة إلى نابليون الثالث ملك فرنسا، كتب رسالة إلى ملك النمسا، كتب رسالة إلى ملكة بريطانيا، كتب رسالة إلى بابا الفاتيكان، كتب رسالة إلى السلطان العثماني، كتب رسالة إلى شاه إيران، رسائل إلى عدد كبير جدا من الملوك والشخصيات العالمية الكبيرة، يدعوهم فيها إلى الإيمان به وإلى تصديق أنه من يظهره الله، وأن الله بعثه من أجل أن يوحد العالم وينشر السلام في العالم، وكلام من هذا القبيل. المهم لما بدأ يعلن بدعوته بهذا الشكل، حصلت مشكلة كبيرة للغاية بينه وبين أخوه يحيى صبحي الأزل، اللي هو وجد إن الكلام دوت يعني في ظلم ليه هو، وإن هو أحق بإن هو يكون من يظهره الله، وإنه أخوه كذاب. فبدأ تحصل بينهم مشاكل كبيرة للغاية، وحاولوا إن هم يقتلوا بعض أكتر من مرة، وطبعا ده ليه أتباع وده ليه أتباع. لما وجدت الدولة العثمانية الوضع وصل إلى هذا الحال، قاموا بالفصل بينهم، فقاموا بنفي يحيى صبحي الأزل وأتباعه إلى جزيرة قبرص، وقاموا بنفي حسين علي نوري وأتباعه إلى مدينة عكا في فلسطين. المهم وصل إلى سجن مدينة عكا في فلسطين سنة 1868، أقام فيها لمدة 2 فقط داخل السجن، وبعد كده سنة 870 سمحوا له أنه هو يخرج من السجن، ولكن حددوا إقامته داخل مدينة عكا ولم يسمحوا له بمغادرتها لحد سنة 1877. وبعد كده قالوا له خلاص عايز تمشي امشي، ولكنه آثر الحياة في مدينة عكا، عاش في قصر هناك سموه قصر المزرعة. بعد كده البهائيون سموه قصر البهجة، وقصر البهجة ده هو قبلة البهائيين، يعني هم لما بيجوا يصلوا بيصلوا بيتجهوا إلى إيه؟ إلى هذا المكان، لأن هو حسين علي نوري هو القبلة، وهو عايش كانوا بيتوجهوا إليه حيث ما كان. فلما مات ودفن في القصر البهجة اللي هو كان عايش فيه دوت، بقى هذا المكان هو القبلة التي يتوجهون إليها في الصلاة. باختصار شديد هي دي حياة حسين علي نوري الملقب ببهاء الله مؤسس الديانة البهائية. أنا مش عايز الحلقات تكون طويلة جدا، ولكن قبل ما يعني أقفل مع حضراتكم هذه الحلقة، في مسألتين مهمين جدا لابد إن احنا نذكرهم في هذه الحلقة. المسألة الأولى هي كلمات كتبها ولي أمر الله اللي هو شوقي أفندي الخليفة الثاني من خلفاء البهائيين في حق بهاء الله. بيقول لنا مين هو بهاء الله، لأن خلي بالك الكلام ده مهم جدا إن احنا نفهم نظرة البهائيين لبهاء الله إيه. هل هو مجرد نبي ورسول، ولا هو إله، ولا هو إيه بالظبط؟ يمكن أهم مسألة في حلقتنا إن احنا نجلي هذه النقطة. طبعا دي هنتكلم عنها بالتفصيل في الحلقة القادمة واحنا بنتكلم عن عقائد البهائيين، ولكن بس يعني هقرأ ليك في هذه الحلقة الكلمات دي التي كتبها شوقي أفندي في وصفه لبهاء الله. بيقول إيه؟ قال: أما اسمه فقد جمع بين اسم الإمام الحسين أعظم خلفاء محمد رسول الله وألمع نجم في الإكليل المذكور في رؤيا يوحنا، واسم الإمام علي بن أبي طالب، وثاني الشاهدين الذي
مجدهما يوحنا في رؤياه. أما اسمه الرسمي فهو بهاء الله، وهو اسم نص عليه البيان الفارسي بصفة خاصة. البيان اللي هو بتاع إيه؟ بتاع علي الشيرازي، لما كان بيتكلم عن من يظهره الله كان بيصفه بأنه إيه؟ بأنه بهاء الله. وهيجي معانا الحلقة القادمة يعني إيه المقصود بموضوع بهاء الله ده. يعني الكلمة دي مدلولها العقدي عندهم إيه؟ دي مهمة للغاية. المهم فهو بيقول إيه؟ قال وهو اسم نص عليه البيان الفارسي بصفة خاصة، ويعني مجد الله ونوره وسناءه. وأما ألقابه فهي، خلي بالك بقى اللي احنا هنقراه دي ألقاب مين؟ دي مهمة جدا. ألقاب مين؟ ألقاب حسين علي نوري التي يؤمن بها البهائيون ويعتقد بها البهائيون. قال أما ألقابه فهي ملك الملوك ورب الأرباب والاسم الأعظم وجمال القدم والقلم الأعلى والاسم المكنون والكنز المخزون ومن يظهره الله ونور الأنوار والأفق الأعلى والبحر الأعظم وسماء الرفعة والأصل القديم والقيوم ونير الآفاق والنبأ العظيم ومكلم الطور وممتحن الحقائق ومظلوم العالم ومقصود الأمم ورب الميثاق وسدرة المنتهى، وهو ينحدر من صلب إبراهيم أبي المؤمنين عن زوجه قطورة كما ينتمي إلى زرادشت ويزدجرد آخر ملوك بني ساسان. وبعدين قال بعديها بشوية هو بيتكلم عن أفعاله. قال من أفعاله يعني ويجمع منفي إسرائيل، يعني من أعمال بهاء الله التي جاء من أجلها هو إيه؟ يجمع اليهود من الشتات. خلي بالك، يجمع اليهود من الشتات. قال ويجمع منفي إسرائيل ويضم مشتتي يهوذا من 4 أطراف الأرض. خلي بالك ده مهم للغاية. بيقول بعدها بشوية قال وإليه أشار السيد المسيح برئيس هذا العالم المعزي الذي يبكت العالم على خطية وعلى بر وعلى دينونة، وروح الحق يرشدكم إلى جميع الحق، والذي لا يتكلم من نفسه بل كل ما يسمع يتكلم به ويخبركم بأمور آتية، وصاحب الكرم وابن الإنسان يأتي في مجد أبيه. قال بعديها بشوية وإليه أشار القرآن الكريم بالنبأ العظيم، وأعلن يعني القرآن أن يومه هو يوم يأتيهم الله في ظلل من الغمام، يوم جاء ربك والملك صفا صفا، ويوم يقوم الروح والملائكة صفا. خلي بالك هي دي أوصاف بهاء الله عندهم. قال أما حضرة الباب فقد مجده تمجيدا لا يقل دلالة، فوصفه بسادج الوجود وبقية الله والسيد الأكبر والنور المهيمن الحمراء ومالك الغيب والشهود وغاية الدورات السابقة بما في ذلك دوره القائم. خلي بالك هي دي أوصاف بهاء الله عند البهائيين. ده هيخلينا نبقى متشوقين إن الحلقة القادمة لما نتكلم بقى بالتفصيل عن نظرة البهائيين لبهاء الله، وهنجيب هو وصف نفسه إزاي في الكتاب الأقدس في مواطن كتيرة جدا، وابنه بهاء الله وصفه إزاي، وده كلام حفيده. وهنجيب كلام تاني يبين بجلاء إيه هي عقيدة البهائيين في بهاء الله. آخر حاجة هنختم بيها الحلقة ديت إن بعد موت بهاء الله كان عنده ابنه الكبير اسمه عباس أفندي، وكان عنده ابن تاني اسمه محمد علي أفندي، اسم مركب. فهو أوصى بالخلافة من بعده لمين؟ لعباس أفندي، أوصى بأنه هو يكون الخليفة من بعده. انت فاكر لما علي الشيرازي أوصى بالخلافة من بعده لمين؟ لصبح الأزل. ولكن حسين علي نوري لم يقبل هذا ونازعه، وحصل بينهم مشاكل كبيرة للغاية. ده بالضبط اللي حصل في أولاد حسين علي نوري. لما مات ولاده الاثنين مسكوا في بعض، نفس الموضوع، مسكوا في بعض وحصلت مشكلة كبيرة للغاية بين الاثنين، وانقسموا بينهم وبين بعض إلى ديانتين جداد. يعني خلي بالك البابية انقسمت إلى الأزلية والبهائية. البهائية نفسها هم كمان انقسموا، أولاده الاثنين مسكوا في بعض وحصلت مشكلة كبيرة جدا جدا بينهم، وكل واحد فيهم ادعى لنفسه إنه هو الخليفة الشرعي لبهاء الله أو لحسين علي نوري، وعملوا ديانتين جداد. عباس أفندي عمل ديانة بقى اسمها البهائية العباسية، البهائيون العباسيون. طبعا تابعه على هذا الأمر
أمه أم عباس أفندي اللي هي زوجة حسين علي نوري وأخته ومراته وافقوا على هذا الأمر. أغلب بقية الأسرة البهائية مراته الثانية اللي هي أم محمد علي أفندي وزوجته الثالثة وبقية بقى الأسرة كلهم تابعوا محمد علي أفندي، ولكن كان عبد البهاء كان قوي جدا جدا، استطاع ان هو يستأثر بالأمر وصارت ديانته أو طريقته هي الطريقة الأنفذ. وهم دلوقتي أغلب البهائيين الموجودين في العالم بيتبعوا هذه الطريقة اللي هي طريقة إيه؟ البهائية العباسية. والتانيين اسمهم ايه بقى؟ اسمهم البهائيون الموحدون. ممكن تسميهم ديانتين او ممكن نقول طريقتين، وده هيكون اوقع لان هما الاثنين صاروا يعني لم يدعي احد منهم ان هو اله او ان هو ظهور جديد او ان هو نبي، ولكن الاثنين ادعوا ان هما الخلفاء. ايضا في فرق بهائية اخرى انقسمت عن هذه الفرق، منها طائفة اسمهم البهائيون الأرثوذكس، البهائيون الأرثوذكس، ولكن دول عددهم قليل للغاية. أغلب البهائيين الموجودين في العالم الآن بينتموا إلى البهائية العباسية. إن شاء الله عز وجل الحلقة القادمة هنتكلم عن عقيدة البهائيين في الله عز وجل، تصورهم إيه عن ربنا جل جلاله، هل فعلا هم موحدين؟ يعني هم بيقولوا إحنا ديانة توحيدية، هل هم فعلا توحيديين؟ هل هم بيؤمنوا بإله واحد فعلا؟ إيه هي عقيدتهم في حسين علي نوري؟ هل هو رسول ونبي ولا هو إله؟ هل بيعبدوه ولا بيعبدوا ربنا؟ هل حسين علي نوري هو الله ولا هو حاجة والله حاجة تانية؟ الموضوع ده مهم جدا، هنتكلم عنه إن شاء الله بالتفصيل. عقيدتهم إيه في الأنبياء والرسل عليهم الصلاة والسلام؟ هم بيقولوا إحنا بنؤمن بمحمد وموسى وعيسى وإبراهيم والأنبياء والرسل. هل هم فعلا بيؤمنوا بالأنبياء والرسل؟ عقيدتهم إيه في الكتب السابقة، القرآن والتوراة والإنجيل؟ عقيدتهم إيه في اليوم الآخر؟ هل بيؤمنوا بفي جنة ونار وآخر أو حساب وجزاء إلى آخره؟ هل بيؤمنوا بتناسخ الأرواح فعلا؟ هل هم عندهم عقيدة تناسخ الأرواح؟ هل بيؤمنوا بوجود الشيطان الرجيم؟ كل دي مسائل مهمة جدا نتكلم عنها إن شاء الله عز وجل في الحلقة القادمة. وأنا عايز حضراتكم يعني تصبروا معايا علشان نذاكر الموضوع كويس ونستوفيه ونعطيه حقه، لأن الموضوع مهم جدا إن احنا يبقى عندنا يعني دراية متكاملة، ما تكونش معلومات قشرية ولكن تكون معلومات عميقة ومفيدة. وطبعا كل المعلومات اللي أنا قلتها لحضراتكم المصادر بتاعتها موجودة في صندوق الوصف. طبعا أهم كتابين في دراسة حياة علي الشيرازي اللي هو الباب، ودراسة حياة حسين علي نوري اللي هو بهاء الله، كتاب شوقي أفندي اللي هو القرن البديع، وده طبعا حفيد حسين علي نوري، فبيتكلم بمنتهى التمجيد عنهم وبيذكر أشياء يعني كلها تصب في تمجيدهم وتقديسهم، سواء كلامه عن علي الشيرازي أو عن بهاء الله أو عن عبد البهاء. الكتاب الآخر اللي هو بقى في الجهة الأخرى كتاب مفتاح باب الأبواب لمحمد مهدي خان، كتاب مهم جدا جدا، وصاحبه يعني عنده دراية عميقة بهذه الفرقة، وهذا يعتبر من أهم وأفضل الكتب التي يعني تكلمت عن هذه الفترة التاريخية. يعني هو أرخ لهذه الفترة تاريخ ممتاز جدا، وإن كان بعد كده في النصف الثاني من الكتاب يتكلم عن العقائد والشرائع البهائية، ولكن لم يوفي الموضوع حقه بالشكل اللائق. يعني لم تكن دراسته في هذا الجزء عميقة جدا، ولكن دراسته في الجزء الأول من الكتاب ممتازة للغاية. الكتابين دول لو أنت مهتم بأن أنت ترجع للمصادر، دول أهم مصدرين، بالإضافة بقى للكتب البهائية بشكل عام اللي هي تؤيد. ما هو في أحداث كتيرة متناقضة، الأحداث دي هتلاقيها فين؟ هتلاقيها في الكتب البهائية، هم بيروها في ثنايا الكتب، سواء بهاء الله نفسه أو سواء عبد البهاء أو سواء شوقي أفندي. دول أهم ثلاثة بيكتبوا في البهائية. أهم مصادر هي كتب هؤلاء الثلاثة، وكتبهم كتيرة جدا، ولكنها يعني الحصول على معلومات منها بيكون شيء شاق جدا، يعني طريقتهم في الكتابة طريقة مملة للغاية. المهم هذا هو ما نستطيع الاعتماد عليه من المصادر والكتب. طبعا كل الروابط لهذه المصادر ستجدونها في صندوق الوصف، وأسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يتقبل منا هذا العمل وأن يجعله خالصا لوجهه الكريم. جزاكم الله خيرا وبارك الله فيكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.